الجواهر في البحر، والبحر قاعد طويل، ناس تصلها لك الناس ما تصلها. ودي أسمعكم اللي نظمت آخر مديل واعتبرها من جديد البنا في حلها، ننتقيها مثل ما ننتقي طلع النخيل من مطاويح تشابك تحتها ظلها. واسمعوها جعلها تشفي القلب العليل وتنفع اللي دندنت له وهو دندلها. يا مفرط مثل حالي وابو حمل ثقيل، لا تفوتك كلمتي لو سمحت، افطلها ولتن قامت تصبح وتهجدنا بليل. ولا مضت فتنه وراحت تجيك اختلها، وما مضى من وقت عمرك رجوعه مستحيل. لو تمنى اللي مضى والدموع تهلها، ولو تعيش سنين لابد من يوم الرحيل. والمنايا كان ما جات لك ترحلها، واستعد لساعة الموت ما عنها سبيل. ساعة فيها تضيع الهقاوي كلها، ينقطع فيها العمل والنفس فيها يعيل. يوم ينزعها من أقصى الجسد ويتلها، واستعد الحفر ما معك فيها نزيل. ينقلونك فوق الأكتاف وتنزلها، تنفرد غير العمل، لا صديق ولا زميل. وحفرة فيها تخلى وحيد اعملها، تستوي فوقك وتسأل تحت كوم النثيل. أسئلة ما كل من وجهت له حلها، كون من وفق وحقق رضا الرب الجليل، يلهمه ربه جميع الحجج ويدلها. واستعد الموقف العرض في يوم مهيل، كل نفس فيه يظهر عليها ذلها. في نهار تقرب الشمس منا طول ميل، ولا شجرت ولا حجرة النجي في ظلها. والعرق من شدة الكرب وديان تسيل وتنتظر كل المخاليق وش يحصل لها. ولو تعذر كل شيء عليه الله وكيل، كل نفس تجد أعمالها